الزول في الاول السلام عليكم بونجور ا توس جيسبر راكم بيان دنو على الساقية في لاكتواليتي نهضر في دو سوجي يقعنا ليكيب لا جياسكا يعني انا شامبيون ايفيدامون لو كود لو بروشين ادفيرسير لا جياسكا تلعب كونتر بسكرا ايفيدامون دي لا كوب دو لا ليغ لو 4 جوان دونك كي خرب بوسان هاد نوع الفاس ديال لا فيديو دونك تقدر تراكم تابوني مع لاشين لا بروميير شوز عندنا وقف لكم نكشم ديال لاكتواليتي سي كنا ريميرسي كون ويك تابع لاشين قلنا فيدال يلا شانا كيني ثاني ميرثنون évidemment la 1er juin hein, faut pas l'oublier بلي toute une saison compliquée mais quand même قيمة ميدنا دونك سوتونيما ثاني ميرثنون مليح لا جي اسكاري بريني لي زونطريمون ساكي نروح نربس كرا اس الخميس pour avoir بالك plus de temps hein, pour jouer le match à gagner bien sûr l'absence de Souyad évidemment je pense que تاع بتلاميذ مراد اللي حق مي سوياد لا بليسور تبان بلي c'est compliqué chez toi donc on va pas prendre de risques surtout des stades بسكرا دي بسكرا la prison بسكرا dans zara même c'est l'importance Souyad ديال الماتش هكي mais ذاك قلان donc Souyad il va être remplacé soit par Djibouti soit par le retour بالك اي تاع بسلام ديال الماتش هكي une défense اي تاع بسلام كروم c'est la rentrée نشات sur le côté droit je pense ça va faire l'affaire ديال الماتش هكي surtout ديال الماتش هكي la coupe de la ligue عندها c'est نتعاود نقار توجور سي ان اوبجيكتيف ريال لا كوب دو لا ليغ جيسكي خدم لا ريزيرف في الماتش اللي نعين ملي لا ديبوزين pour un recours pour récupérer les 3 points parce que l'équipe نعين ملي تلعب جوار même تلعب سين لي جوار زياد ديك سان 4 cartons jaunes des championnats bon est-ce qu'il se comptabilise le carton jaune la coupe de la ligue je pense que oui je comptabilisé hein mais يخشم dans la compétition يسلحوا la ligue يسلحوا championnat يسلحوا la coupe puisque c'est la coupe de la ligue donc هذه يخشم l'avertissement يجيني reste à confirmer tout reste à confirmer l'équipe اسكاد confirmer la ligue اسميد بارادو je pense تفقد l'affaire يجيني سداو القاع ولا شي كويتي زران même les dirigeants l'équipe نصوروا زرانا بلي سلعبنا نجوريك ثاني كارطون جون c'est une affaire عندنا ضرت فلاس ند بلي ستارو وسورتو دو شامبيون كنا ولا شويه تفيريفين دونك نسالم كان لا ليغا دي ريبوندي فافورابلمون 2 بوين رديك شمن اللي كونتر لا جياسكا سي كوميم 2 بوين يعني سي دي 2 بوين ميريتي في الماتش تراجو لا ريبونس لا ليغا لا ريبونس لا كوميسيون ديسيبلين بالك راه ديفرون دون كيلكو زور ديال السيت لا ليغا شامبيونا عندنا وثورة نهضر في شامبيونا قلا جوان دونك يقيم 1 موا لو ديرني ديال في كلاكاف سيتي لو 30 juin championnat نزرب بلي اسميك في نزرب لي كفويرا دونك سي با اون سوربريز ما دونك سي با اون سوربريز ساكي مناناك اثنحبس انا نزرب لو تكفونا نقارس نزمنا خمن ان شامبيونا 20 كلوب مي بون سي انا تخدمن دونك كفويرا مي لو بروبليم سي كو شحال لي ماتشات يقيمن شحال لي ماتشات يقيمن لا جاسكاي موا دو جوان ما نولي بلي مازال لي دات فيفا وشهراكي تلعب ليكيب ناسيونال جاسكا الشهراكي تاع الي روتور دو كوب دو كاف ان كارت فينال لا كوب دو لا ليغ وبالك ساعه ما تعدى كارت فينال كتلعب دومي فينال دونك سيمانه كومبلي اما ذو 8 سي لي دومي فينال ابار لي نتلي دات فيفا ندوز مي دات اورغانيزي دي ماتش دونك شحال لي ماتش يقيس دي قيمه ني لا جاسكا اي شامبيونا اي موا جوان ما صاوبن بروغرامين 4 ماتش جو بونس خلا جو بونس سي لو ماكسيموم هاد بروغرامين 4 ماتش تربح في لا جاسكا 4 ماتش نزرع زمراد ني 4 ماتش كيفاش شامبيونا مي 4 ماتش زمرضه تخدموا في لا ديفيرونس نزرع بلي شاك جورني ولا لا جورني عندنا لا جاسكي بروفيتين لا جورني كي لا جاسكا وتبروفيتي على سي انوتر كلوب يك بروفيتين كو سوا سطيف نا الصوره يك بروفيتين ديال لا جورني كي مي لا جورني عندنا لا جاسكا دونك شاك جورني انت ديزكيب خسران تنزرع بلي انت ديزكيب لا انت فغلو اذا انت كيما انت بالك هذا لا انت 4 نا 5 جورني دونك سا فا با سوفيزون الشامبيونات دي حرس دونك تو تي بوسيبل مي مالا نولي دان بوين دو فيو بلي قيمنا اكيد دو ماتش مالا كسكن كوب دو لا ليغ كوتي كوب دو لا ليغ ديجا كتاوي لينيرجي كتاوي المونطال كتاوي خلال شغل مي الي روتور لي كونتا كوتون سبور نزرع بلي كلشي سوفوكاليزي في كوتون سبور ميم لا بليسيور نسوياد لو روتور نسوياد يتفوكاليزي في لو روتور ديال الماتش كاين كونتا كوتون سبور الي روتور دونك الماتش غادي يبومبي خير لينيرجي هادي كنزيد لنا الماتش اللي نصفاقس دونك تولي غالا جاسكا تبروفيتي دي شامبيونا تولي تاف دي ديفيكولتي دريت باسكو لي ماتشات حارسان لا ليغ وتسافر ما كانت بروغرامي لي ماتش لا جاسكا دونك
نترجى نولي مدوار ونولي البيرو فيدرال ونولي لي ممبر لا ليغ غداوين اون سوليسيون. نا غادرولن كوم دابيتود غادرولن ردفير غادرولن رزات كوم يل لو فون غادي يحفز الشامبيونا اسكر نتقل لك لا كاف يفون ديسيدي د لانديس خمن الخلوطاني خمني ليندي فون لا فير لا ميم شوز باسكو ناتي دي ليندي ناتي تشري ليندي ناتي دوبوي شحال هكا نقرض باللي مايلي ون انكومبيتون يزمي راك ديوي العجه العالي انكومبيتون الي انكومبيتون il va pas être compétent, c'est pas possible. Mais il est ياوج جامي يخمم حاجه تقعد ياوج دونك كيف ناتي يساوج دونك نزرا دير دي بيبلو كفونا راه نزرا بلي دي لا فان اتسخرضناك اي بالك نقول دوكني لا فيكتيم تيري د لا جي اس كا دون دين ولا ميك على ميسي من غي يدنبوا لا كاتريام بلاص على لا كاف يسوشون نروح على الدمي فينال تاع لا كاف دونك مازال قيمه د لا كاف قيمه د لا ليغ. Il faut les jouer à fond سينا كيني اوطون كاوين الانرجي اوطون هذا وين الانرجي اكني لاقى الحال داوي الربح سي لي ماتش كيني راه سيجن وتخميم راه خلاف الشامبيونات وتخميم راه خلاف الشامبيونات تفوكاليزي في لي ماتش كيني مي كنتي دنا شاك ماتش يسعى لو سيناريو نس شاك ماتش يسعى مشى تاويط دونك on sait pas tout la programmation qui a تخدم من فغا نولي كيفغي غادولي غنمشي ري بروغرامي مدوار سورتو ديال لي دات فيفا شامبيونا لي ماتشي ديال قيمه ليكيب نبسكرا سكد نهضر في لي ريزولطا ليكيب نبسكرا اسكو ساكيني وما نولي لي ريزولطا ليكيب نبسكرا فغي غاسكي ذا يولي لا فيديو ياكين خاطرك دابيتود لي زاناليز نخدموك صحات خاطر كنتاناليزي لي زيكيبني دو ا زد لي ريزولطا لو سيستيم لي بوين فور لي بوين فابل ونخميتو كنعيمي خميتو لي زيكيبوك دونك ما تنثور نهضر في بسكرات نهضر في لي ريزولطا بسكرات جيسبر توهمنا راه الغاشي باسكو سي دي ريزولطا يسوهمنا مليح لا بريمير شوز الحاجه كنت مزوتها دي لونطرينور مسكرات ايت جودي دونك نزرب لي ايت جودي دي موتيفي لي جواريس مليح لا موتيفاسيون اتيري يا اوكان دوت باللي ما يتوقف في الماتش مي لاسبي تاكتيك هاد نوغال الفلاس لابروش دو ماتش يسهل لي ريزولطا ليكيب مسكرا كلاسين 12 اكس عن 27 بوين يكلاسين 12 اكس عن 27 بوين ما نولي الكلاسمون سن دوميسيل نولي الكلاسمون سن على الاكستيريور نفهم خلال شوال ما نولي الكلاسمون سن دي ستاد نسن نف بلي سان 22 بوين كلاسين 7 دونك سور 27 بوين 22 بوين بوين تنتي دوميسيل 5 بوين كاين دي بوين على الاكستيريور اي سي اون ايكيب دوميسيل الي انجوابل سوغساغيني انجوابل سوغساغيني سور لي 4 ديرني ماتش كان انا وي اثني سور اون بون ديناميك خمن دو ماتش نول لي دو فيكتوار دي ستاد نسن دي ستاد نسن ملي تيدنا يسون انجواب ربحن سي ار بي ربحن لوسما ربحن السطيف سي ار بي لوسما سطيف النهد خمنا نول كود النهد خمنا نول كود بارادو خمنا نول كود لا جياسكيل الي سيتا لا جياسكي ميريتينا تربح مي ربحن السطيف ربحن سي ار بي ربحن ليكيب لوسما دي ماتش ترى ديفيسيل دونك يستاد نسن زرا بلي لا جياسكا على الاكستيريور سي لا دوزيام ايكيب الكلاسمون على الاكستيريور يدي بون خلا لي بوين على الاكستيريور مي ليكيب بسكرا سي اون ايكيب تري سوليد ا دوميسيل تري سوليد ا دوميسيل ولا ليطا نستاد نسن ليطا لا بلوز نسن جو بونس لي دو ديرني ماتش 11 دي ستاد نسن كو سو افيك تلمسان نايمي 40 لعبنا كود مقرا لا بلوز بالك لا بلوز اللي نعين ملي الاخر مي تمشى فين تعين ملي لا كود الاستاد نعين ملي كود الاستاد جيم سكرا بونس سي بوكو ميو كو سميت نلعب في شامبيونا سميت نلعب في شامبيونا استاد لي بوري مليح جو بونس كو الاستاد ديالها مليح ياميليوري شويه ليكيب نبسكرا سي ايكيب كلافن لا ترانزيسيون رابيد الاستاد دينس تحمل لا ترانزيسيون رابيد تحملت لافون كونتر اي تجو دي سلا مونتاليتي كي السيستيم غارايوي دونك ما نولي لي ريزولطا ليكيب مسكرا ستا ماتش تري كومبليكي ستاد نسن دا التيراج يعاوني ثني في كافافورابل ستاد نسن خاطرك ما نولي لي ستاتيستيك ا دوميسيل كون ميم يا اون تا غون ديفيرونس 22 بوين دوميسيل 5 بوين ا ليكستيريور لي غرواك يروح هنا لي غرو ملان لي غرو مي لي زيكيبي كلاسين او دو طابلو روح انت كوال بسكرا خسرت ناخذ من تنول ستا ماتش تري كومبليكي دونك هاد نوغالاز كاد نغرض نظره في لاسبي تاكتيك مشي لا فايت جودي لي جوار يكس خدم خيلا يا ان سيستيم دو جو تري فاسيل يا دي جوار في فيتكاي et la GSK ils seront motivés mais les joueurs il faut avoir plus d'envie ملي تيدنا فضل كوطون سبورت ربحوا تاع صفاقس ربحوا تاع بسكرا تاع سوق الظلام كي تيدنا اون فا ريسبكتي لادفيرسير كني بغوا يلي مش طايح مقارنه بالي ريسبكتي مي وين لقى غير ريسبكتي ديال غانتي كاع لا جي اس 4 تسعي السم وما ديبلاسي لقى ديبلاسي سلونفي تربح ريان دوتر لونفي ديكرازي لونفي
ادو غلط سان ريزولتا اد ربحوا افيك لا مانيير بوركوا با افيك لا مانيير بار لي ماتش دو كوب لي ماتش دو كوب لي كارت فينال لي دومي فينال سا سجو سا سغاني سا سجو با كي قارن مي اد سوفا الريتم باللي مام لا كوبا كاع تشكيلا في لاتينكيني سي كوميم كيك شوز دو تري امبورطون دونك فوالا نبدا تقرا لا فيديو ياكيني كون دينا قيمت دي لهنا مي قال طري بروشانمون ثاني مير ثنون اطاس ارتم ليليث صحيتو.